اللهم ارزقنا في هذا اليوم صبرا وتوفيقا، وسخر لنا من الأقدار أجملها ومن حوائج الدنيا أيسرها وأحسنها. اللهم أمدنا بوافر جودك، واجعل لنا مع نسمات هذا اليوم رزقا وسعادة وعافية. اللهم بشرنا بالخير كما بشرت يعقوب بيوسف، وبشرنا بالفرح كما بشرت زكريا بيحيى. اللهم يا مؤنس كل غريب، ويا صاحب كل وحيد، ويا ملجأ كل خائف، ويا كاشف كل كربة، أسألك لأن تقذف رجاك في قلبي حتى لا يكون لي هم ولا شغل غيرك، وأسألك أن تجعلني من أمري فرجا ومخرجا، إنك على كل شيء قدير. اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم أنت إلهي الحق الحقيق، يا مشرق البرهان، يا قوي الأركان، يا من رحمته في كل مكان وزمان وفي هذا المكان. احرسني بعينك التي لا تنام، واكنفني في كنفك الذي لا يرام، إنه قد تيقن قلبي أن لا إله إلا أنت، وإني لا أهلك وأنت معي يا رجائي. فارحمني بقدرتك علي يا عظيما يرجى لكل عظيم، يا عليم يا حليم، أنت بحالتي عليم وعلى خلاصي قدير، وهو عليك يسير، فامنن علي بقضائها يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، ويا أسرع الحاسبين. اللهم لا تشمت أعدائي بدائي، واجعل القرآن العظيم دوائي وشفائي، أنت ثقتي ورجائي، واجعل حسن ظني بك شفائي. اللهم ثبت على عقلي وديني، وبك يا رب ثبت لي يقيني، وارزقني رزقا حلالا يكفيني، وأبعد عني شر من يؤذيني، ولا تحوجني لطبيب يداويني. اللهم استرني على وجه الأرض، اللهم ارحمني في بطن الأرض، اللهم اغفر لي يوم العرض عليك، يا مسهل الشديد، ويا ملين الحديد،
ويا منجز الوعيد ويا من هو كل يوم في أمر جديد أخرجني من حلق الضيق إلى أوسع الطريق بك أدفع ما لا أطيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أسألك اللهم بقدرتك التي حفظت بها يونس في بطن الحوت ورحمتك التي شفيت بها أيوب بعد الابتلاء ألا تبقي لي هما ولا حزنا ولا ضيقا ولا سقما إلا فرجته اللهم أرحنا من هموم الدنيا وارزقنا التوفيق في جميع أمورنا اللهم اكتب لنا السعادة التي لا شقاء بعدها أبدا اللهم يا خالق السعادة استودعناك أقدارنا فاكتب لنا السعادة أينما نكون اللهم استجب لأمنياتنا ودعواتنا دون استثناء اللهم الجنة والنعيم الأبدي بها اللهم عوضني خيرا مما خسرت واكتب لي السعادة حتى ترضى عني وابدلني من الضيق بما هو خيرا لنفسي اللهم اجعلنا من أهلها أروي يا الله أعيننا بفرح الحياة وغيث السعادة واجعل لنا أرواحا صافية من كل شيء اللهم قوة ثم راحة ثم استجابة لأدعية نتمناها كثيرا اللهم أسعدنا وبارك لنا في ذكرك ولا تشغلنا بغيرك اللهم طهر صباحنا وصباح كل مسلم من الهم والحزن وافتح لنا أبواب السعادة.